يا هلا ومية هلا حبيبتي، شكرا. وينك؟ اشتاقينا لك، شنو هالغيبة؟ صدقي كلش مشغولة، بعد 10 ايام زواجي ولي هسه كل شيء ما مجهزة والبيت فارغ. اي حبيبتي، الحاجة زينة بهالوقت صعب تلقي. اقول لك صدق، هاي القلاصات كلش حلوة، منين مشتريتها؟ حبيبتي هاي ماركة ايمارت. شوفي هاي الزولية هم اخذتها ضمن عرض خاص. هم ايمارت؟ طبعا حبيبتي، أنا ما أقبل أتسوق أو أشتري إلا من ماركة إيمارت. ألو هلا حبيبتي، اليوم شفت مفروشات كلش حلوة، شنو رأيك نطلع نشتري اليوم؟ لا حبيبي، أنا ما أريد أتعبك بعد، راح آخذ كل الأغراض من إيمارت. إيمارت؟ شاكر إيمارت للتسوق الإلكتروني، كل ما تحتاجه من مواد منزلية، الكهربائيات، مفروشات وأدوات مطبخ والكثير من المنتجات، أسعار تنافسية وعروض مميزة. اطلب عن طريق الموقع الإلكتروني أو تطبيق شاكر إيمارت على الموبايل، حيوصل لك الطلب الباب بيتك. حبيبتي، بما أنه جهزنا كل شيء، شنو رأيك نتزوج باكر؟ شاكر إيمارت، الحل لكل الأزمات.